السلام عليكم ورحمة الله، متتبعي قناة أبو بدر موكادور. نتمنى من الله يكون كل شيء مزيان وفي أحسن الأحوال. الخوت، فيديو جديد، ما تنسوش ال partage، ما تنسوش اللايكات، تابوناو الإخوان، دخلوا عندنا باش إن شاء الله دائما نوصلكم الجديد ونطلعوا القناة ديالنا حتى حنا راه فيها غير الخير إن شاء الله. الخوت، كيف تتشوفوا الأجواء هذه، سلام بمدينة الصويرة، واحد الإطلالة على هذا المحيط الأطلسي. هنا الخوت هذه تنقولوا لها حنا الجزيرة الصغيرة، الجزيرة الصغيرة الخوت، هي كلشي الناس تعرفوها بالجزيرة الصغيرة. هنا الإخوان بالنسبة للناس اللي في الصيف تيقطعوا تيعوموا، العومان الصيف راه ماشي هو ديال الشتوى، كونوا على بال هاد الوقت في العام، البحر راه تيجر في هاد البلاصة. هنايا الخوت السقالة كيف تشوفوا السقالة الإخوان، المنظر رائع وزوين. مآثر تاريخية، سقالة قديمة ديال الإخوان، خدمة ديال البراقزة هادي. انتم شوفوا معنا، إلا جيتوا للصويرة وما جيتوش للمرسى وما طلعتوش للسقالة ديال المدينة، ما طلعتوش للسقالة ديال المرسى، ما درتوش في المدينة، بحال ما كنتوش في الصويرة. ولكن في الحقيقة الصويرة هادشي هو اللي فيها، غير كاينين الناس دابا اللي تيجو مثلا دابا تيسكنوا في شي بلاصة خارج على المدينة وما تيدخلوش للمدينة، تيمشيو غير la plage من تما للدار صافي، خصهم يدخلوا للمدينة باش تفوجوا. هنا الخوت كيف تتشوفوا الصباح دائما المرسى تتكون نقية وزوينة، وحيت ما كايناش الخدمة انتم تتشوفوا خاوية. هذا هو حل الميناء الإخوان ديال مدينة الصويرة. إلا كانت المنزلة ما كانش الجو زوين، تتلقى الناس باقي ما فاقوا مازال، والفليك مربوطين مقادين، كلشي مصايب، الباركوات تا هما رابطين الباريقات. هادشي هو اللي كاين الإخوان. سبحان الله العظيم، إلا وقفات المرسى راه تيوقف حتى البر، حتى البر الإخوان تيوقف، حتى البر تيوقف، لأنه دابا الصويرة شنو كاين فيها؟ كاينة فيها غير المرسى هي اللي كاينة. أكبر زين عندنا في الصويرة هو المرسى، هو اللي هاز الملايين البشر. يعني هاد الناس إلا كانوا خدامين راه تيخدموا، تيتحرك معاهم حتى البر، يعني حتى المدينة حتى هي تتحرك، من غير إلا جا بنادم براني. البراني دابا حتى هو الناس برانيين الزوار، تيحركوا المدينة شوية، يعني تتروج شوية. وهنايا الإخوان طلعنا الفوق ديال السقالة باش نشدو لكم هذا المنظر زويون باش تستمتعوا معنا. بينكم دائما الإخوان تنبغيكم تفوجوا معنا وتستمتعوا معنا وتشوفوا معنا يعني المرسى من جميع الزوايا، يعني أي بلاصة شفتوا منها المرسى غتبان لكم زوينة، وحنا دائما تنقلبوا غير على شي حاجة زوينة لكم. هادشي اللي كاين الخوت تنشاركوه معكم. دابا غادي نخرجوا من المرسى، وغادي نخرجوا من المرسى الإخوان لأنه مازال ما فطرناش، بينا نمشيو نفطروا إن شاء الله ومن بعد يكون خير. هادشي اللي كاين الخوت. هنايا الإخوان الباب ديال الميناء ديال مدينة الصويرة هو هذا، من هنا منين تدخلوا هاد البلاصة فيها الديوانة، وهاد البلاصة الأخرى فيها الأمن، فيها الأمن، أمن وطني. تحياتي للناس ديال رجال الأمن اللي تيسهروا على السلامة ديالنا. هذا هو.